خلص طيب ما بيحكي معك مستحيل. عم لك بيطلع فيك بس هيك.
ابدا. عبد برياد انت جاي له على الاول. ايوه ديزاين مختلف. انت عامل هيك، هذاك مثل الامبلي محطوط للسباق مشان ما يقوم معك كل دقيقتين يعمل هيك. عرفت؟ هي السبب، مشان هيك عم بقول له. هلا وتميم قال له انه باور ويلي مثل موتوراتنا، هذاك ما بيمشي حال باور ويلي. رجع طيسه، رجع طيسه لورا، رجعها. صح، حلوة. ابو الصيف استعجلت، عم تستعجل، عم تستعجل. لا اقسم بالله هذا تدريب العزيز. عطيه عطيه عطيه. تعال هون يا عمري.
السلام، هلا ومرحبا.